حجي الله يساعدك. هلا. مو تعبانه؟ لا. صحتك زينه ان شاء الله. صلوات. شلون هالزياره؟ احنا علي مرة رايحين زيارة. سلام الله عليك. 99 سنة عمر. الله يعطيك الصحة والعافية. صحة وعافية. 18 سنة مشي من بلد روس من مندلي. ديالة. هنيئا لك حجية بالعافية عليك. بدال زينب تمشي أنا أمشي. سلام الله عليك. يا رب أنت يا الله يعطيك الصحة والعافية حجية. صحة وعافية إن شاء الله يمه. صحة وعافية إن شاء الله يوم. إن شاء الله. هذا العشق الحسيني. هذا عشق الحسين. الكبير والصغير والطفل. الله يعطيك الصحة والعافية يمه. صحة وعافية إن شاء الله. توصلين بسامة لا تنسينا بالدعاء يمه. تدعين لهالبلد هذا من دون الناس المخوش. والله ندعي لكم. الله يعطيك